الله، السلام عليكم متابعينا غرفة نوم من الجمال والترتيب والنزاكة. طبعا اجونا وياها كنتورين، فد كلش حلو، نازك مرتب. الجرباية مالتها تجي مترين بمترين، تاخذ الجرباية كامل تفصال جديد، نظافة الدوشمة 1 على 1، خشب كويتي اصلي، بلوك درجة اولى. الغرفة ما مصبوغة، صبغها بلاد الاصلي. شوفوا لنا ترتيب مال الكوموديات، هذا الكومود الاول، الكومود الثاني، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. ميز مرايته فد شي كلش حلو، نازك مرتب. طابورية اضافية تجي وياها، زاوية اضافية، فد شي كلش حلو، وهاي تجي بالحائط تتعلق، فد شي كلش نازك، وجامة اضافية، مراية تجي على الحائط. وياها كنتورين، الكنتور الاول يجي، شوفون الترتيب مالته، طابقين، 7 باب، طابقين، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 7 باب، يداته كاملات، ما بيهن اي نقص ان شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات. والكنتور الثاني يجي 4 باب، طابقين، شوفوا لنا الترتيب مالته، فد شيء كلش حلو. هذا قياسه مترين والارتفاع مترين ونص. نظافة الدواخل، شوفوا لنا الترتيب مالته. هاي من هنا تعليق مال الملابس، وهاي من هنا تجي رفوف تصفيط وبقاصة اضافية double. والكنتور الثاني قياسه 3 متر ونص والارتفاع كذلك مترين ونص. شوفوا لنا الترتيب، فد شيء كلش حلو، نفس النظافة كل الغرفة. هاي من هنا تعليق مال الملابس، الظهر كامل طبعا ما بيه نقص، بعدنا ما داقينه. وهاي من هنا رفوف تصفيط بقاصة اضافية تجي وياها، وهاي من هنا تعليق مال الملابس، والخانة الأخيرة تجي رفوف تصفيط. حياكم الله وأهلا وسهلا بكم.